قالك تعيش هتشوف النبل والخينين، وانا شفت ناس يا زمن يتلبسوا في رجلين، معدنها هش ودش مبدأها غدر وغش. يا ابن الاصول معلش خليك من الظالمين، طول عمري عايش وحداني انسان اناني والشر فيا، حاولت ان امشي من ده مفيش يمين والظلم فيا، وقت المصالح الكل رايح واصحاب خاينه ما بتسون، وقت المصلحه قايمه مروعه كله بيخدع ويخون. مش هقدر اكمل ولا استحمل اعيش مع ناس من دول. عبد روح كتب الكلام عصام صاصة الزعل، صاصة بالكروان يبقى منه هتسمعه.